الكسل والتعب والخمول والحيرة والقلق والتوتر والخوف والوسواس، الحالة النفسية من الكولون؟ نعم من الكولون. طيب الإمساك والنفخة، تحجير رأس المعدة وضيق التنفس من الكولون؟ نعم من الكولون. نخزات تحت القلب تضرب على القلب وفكرنا من القلب ويصير دقات القلب سريعة، هي من الكولون؟ نعم من الكولون. لو خططنا عند دكتور القلبية يقولنا القلب سليم ما في شيء. طيب الحالة النفسية اللي ظل تعبان الواحد وهلكان وما له نفسية بأي شيء، يعني مشاكل عديدة، هي من الكولون؟ نعم يسبب 75 إلى 80% هو الكولون. طيب يا أخي أنا على طول أشرب كاس مي أو تكون ما أكلت كل نهار، حس حالي منفوخ ومتضايق، هاي من الكولون. لو عالجنا الكولون تروح المشاكل؟ راح تروح المشاكل، وبشرى سارة لكل الناس، لأهلنا وأخوتنا بأي مكان بالعالم. علاج الكولون الفعال والقوي والجبار الممتاز جدا من الأعشاب الطبيعية، ما له أي عوارض جانبية، موجود في مركز الطب النبوي. اللي بده العلاج يتواصل معنا وياخذ العلاج. طيب بدك تطبق لحالك؟ نعم طبق لحالك، نعطيك عدة علاجات ذكرت لكم إياها بهاي الصفحة، صفحة مركز الطب النبوي، اللي هي الراوند مع بذر القاطونة وكليل الجبل والزنجبيل والبابونج. الخلطة الثانية ناخذ احنا بذر القاطونة، كذلك هاي ما لها مقص ولا تسبب آلام ومقص، لأن المسهلات كلها يسبب شوية مقص. في عندنا خلطة ثالثة، نعم التين اليابس، التين اليابس مع زيت الزيتون. نجيب التين النظيف الأبيض الكويس، نفكه ونحطه بقطرميز وشوية تمر وحبتين ثلاث من الثوم، نحطهن سوا ونضيف عليهن زيت الزيتون، نغمره لحتى ينغمر. ناخذ كل يوم 3 إلى 4 حبات الصبح. هذا نطبقوهن، اللي بده يطبقهن يطبقهن ببيته. لكن بدك حل سريع، بدك تطيب، بدك ترتاح من المشاكل وأعراض الكولون، تواصل مع مركز الطب النبوي، تاخذ العلاج الفعال القوي اللي ما له أعراض جانبية. لو عندك سكر أو عندك مشكلة كبد أو مشكلة كلى أو مشكلة ضغط، الضغط راح يروح. مشاكل عديدة كلها تختفي، من 70 إلى 80% من المشاكل اللي معاك بجسمك كلها تختفي إن شاء الله وتعالى في حال عالجت الكولون. طيب الإمساك يا أخي، أنا معاي ناس تقول لي 20 سنة 15 سنة، يا أخي العلاج راح يروح لعندك ويصل من أول ليلة تستخدمه يروح الإمساك، أول ليلة تستخدم العلاج يروح الإمساك. لكن بدك تستمر عليه، أقل ما يكون 15 يوم، ينظف تنظيف كامل للكولون، تطلع من المرة للثلاث للأربع مرات باليوم الواحد حتى تنظف الكولون وتحس براحة، راحة نفسية وجسدية ومعنوية إن شاء الله تعالى. إحنا راح نقدم لكم الأفضل والأسرع إن شاء الله، وتكون صدقة جارية. أعطيتكم 3-4 فيديوهات، هذن حطيتهم حتى ملينات للكولون تستفيدون ترتاحون عليهن. لكن اللي رايد شيء مطبق، شيء جاهز، شيء مضمون، شيء مكفول بإيد مختصين، يتواصل معنا فورا، الرقم موجود بصفحتنا، وياخذ العلاج ويدعي لنا. بعد ما ياخذ العلاج 15 يوم أموره راح تتغير، نفسيته، حيويته، نشاط جسمه، لك حتى المخ راح يتغير، راح تعيد الذاكرة، لأنه يسبب كسل مو بس بالجسم حتى بالذاكرة والمخ. مركز الطب النبوي يقدم دائما أفضل علاجات. حاط لكم بصفحتي، زوروا صفحتي على اليوتيوب، على التيك توك، على الانستغرام.